مرة بسافر بسيارة صغيرة لحلب. عم نسافر دايما كقافلة بسبب حوادث الاختطاف. رح أدخل حلب عن طريق مفتوح جديد ومؤمن كتير اسمه كاستيلو. الجيش عمل سواتر ترابية لحماية السيارات، بس السواتر مي عالية كفاية لتحمي الباصات من ضربات القناص. دخلنا المدينة من طرف مساكن الشباب. كان كتير شوب اليوم، الوهج عم بيرتد من الأبنية علينا. أنا بالطريق هلأ لبيت أهلي لأشوف شو اللي صار، شو اللي تدمر. الأسبوع الماضي وقعت قذيفة على سقف البيت بس ما انفجرت. قلت لكل اللي اتصلوا معي إنه ما تلمسوا أي شي لبين ما أوصل. كان همي الأول إنه أنقذ أعمالي الفنية. لوقت وصلت كانت القذيفة صار أسبوع بالبيت. أنا شهيدة. يا سلام عليك. هاي طلع جس كده كده مدين Så smek matlaga og işte inşallah se pa mı sabit kezi hangisi. والله يا صفت منطقة سما ضحكت. أبو محمود لسه عم ينظف الشارع كل يوم. أنا مبسوط إنه أشوف بعض الوجاه اللي متعود عليها. جارنا الجديد نازح، بس لسه عم بيشارك بقايا أكله مع الحمام. اليوم رح أمر على صاحبي الفنان يعقوب، بس اكتشفت إنه ممكن أزوره بالطريقة المعتادة. دخلت من المدخل الخلفي للبناء وعبرت عن طريق عدة بنايات لأوصل لبيته. الجيران فتحوا بواب جديدة مخفية عن الطريق العام لأنه كان في قناصين والطريق مقنوص. كيفك يعقوب؟ تمام، كله تمام بهالأجواء الرومانسية هي. اليوم اللي بعده زرت سائر. امبارح ما اجت المي المي صرت بس بدي اعمل 100 شغله لحتى اخلص، يعني بدي الغسيل والحمام كيف وكل التنظيف تبع البيت والى اخره. فبدي اعمل هون مشان خايف لانه المي تنقطع شغله وعيش حياتي. بالخمسة أشهر اللي أنت غبتهم عن حلب، بتخيل إنه كان في فرق كتير كبير، يعني بدك تلمسه أكيد هلا لأنه الناس تعبت كتير. قررت إنه أزور باقي أصحابي مشان أطمن عليهم.
وقت زرت هاجوب اكتشفت انه عم بيشتغل من الساعة 7 الصبح لل7 المساء. بعتقد انه هاد كانت طريقته ليحمي حاله من الحرب ومن جنون الحرب. Here's my treasure box, also full of oil paintings and much more with other mediums. لوحاته 25,000 اللي رسمهم خلال 5 سنوات الماضية منتشرين بكل أرجاء البيت. شهيد طلع بالسيارة رافع زيتها نفس الشيء. طريقي على الجاليري مريت على جربيس. مشان معرضي القادم بالجاليري. Հիմա այո, ավստրալիական նկարներ գրվել։ Ինչու՞։ Քաղաքը բացվեցավ Ավստրալիայի ու շատ թիվով մարդիկ սկսանքին շատ Բայց ցուն գտածնիան ու դեր երթանգոր քարտը դպած նկարներում բաներ։ այո, թիվը շատ մեծ է դժբախտաբար։ Բայց Եվրոպա գեցավ հիմա։ Այո, Եվրոպան շատ քիչ է։ Եվրոպական նկարներու չափը շատ քիչ է, որ գիտեք որ չափերը սանտիմներ են, նկարին չափը դուրս է դուրս, թեմքին չափը։ Ինչ է սանտիմները։ 3.4 ու թեմքը 3.5 սանտիմ։ Այսինքն 105 է, նկարվողները 105 հազիվ Եվրոպա գտինել, այո։ Չես մտածել որ քաղաքն։ Մինչև հիմա ոչ։ Ինչու՞։ Որովհետև ես սկացական քետնի վրա կապված եմ դունին, քետնին, փողոցներուն, հոս ծնածոս մեծած եմ, հիշադակներուս կապված եմ։ Ասում ամենը թափելը ինձ համար դժվար է լինել։ كملت طريقي. الساعة 5 بعد الظهر رح أسجل قصة أحمد بالجاليري عندي. أنا أحمد، عمر بنتي ماسة من عمر الأزمة، وكان عمرها سنة لما بلشت الحرب بحلب. ماسة ما تعلمت تمشي مثل باقي الأطفال، هي تعلمت ترقد، وترقد على رؤوس صبيعها للزاوية تبعيتها، كل ما تسمع صوت ترقد لزاويتها مشان تحتمي فيها وتتخبى فيها. الجاليري عندي هي نقطة لقاء، بحاول دايما انه يبقى مفتوح، نوحي لبعض خططنا ونشتغل سوا. ما عدنا نحتفل بالميلاد وراس السنة بالأيام الأصلية. بعد 5 سنين حرب صرنا نعرف انه رح يقصفوا بهالأيام أكثر من باقي الأيام. احتفالنا صار بين الأعياد. فرجيني قديش لميتي اليوم؟ فرجيني قديش لميتي اليوم؟ قديش لميتي؟ خليني أصوره. لا الكمية اللي لميتيها. جورج جارنا اللي تحت عنده وظيفة يومية انه يدور على المي بكل انحاء البلد مشان يأمن الكمية المطلوبة للعائلة. بآخر اليوم بلتقي بكيبورد.
قررنا انه نعمل جولة بالسيارة. كنت بتفاجئ انه لسه عنده وقت يعتني بسيارته خلال الحرب. كيفورك حكالي انه بوقت الحرب في ناس اكتر عم بيطلبوا سيارته الفخمة مشان الأعراس. هو مبسوط دايما انه يسوق العرسان بسيارته بدون مقابل. عزاوية الكنيسة الناس تتجمع لتتفقد النعاوي كل يوم الصبح. هذه هي الصحيفة الصباحية اليومية لحلب. الناس بتحاول بالمخبز انه تشتري اكبر كمية من الخبز، حتى اكتر من الكمية اللي هي بحاجة إلها. حدائق العامة تحولت لمدافن. صار من الخطر انه نطلع ندفن خارج المدينة. المدافن الرسمية تحت سيطرة الجهاديين. بالطرف المقابل للشارع بلتقي بمالك محل ألبسة داخلية. لساك عم بتنظف؟ لساتها بنظف. صار لي عم نظف 13 يوم. لسه بدي اسبوع لأخلص. ما عم بصدق أبداً إنه عم بسمع صوت القطار بعد 5 سنوات. عادة كنت بكره هالصوت، بس هالمرة ركضت لبرا لاستقباله. كانت بارقة أمل لكلياتنا ولحلب كلها. امبارحة تم قصف حلب بعنف. تلقيت رسالة من شاهي عن أختها. من الصعب نربط أخبار الإعلام بالشي اللي عم بيصير بالواقع. أسعار الذهب اليوم في سوريا عيار 21 19700 ليرة سوري، عيار 18 16886. قائد مركز تنسيق السوري المباحثات بشأن إعلان نظام التهدئة في محافظة حلب مستمرة. الله أكبر. كيف ندفع السوق على طلبات التضامن مع حلب؟ حلب تحترق. البريد بورينج. حلب بس بدو. لا لحرب الشعارات بل للفعل عن ناشطة. عودة التيار الكهربائي لمدينة حلب منذ قليل وعدم الاستقرار في الكهربائي خلال اليومين الماضيين. انقطاع التيار الكهربائي لحلب منذ يومين. اشتباكات عنيفة على جبهة الفاميلي هاوس بالراشدين والطيران الحلبي يحلق الآن في سماء مدينة أليبو. وحدتنا حلب ورفقتنا الهاشتاج. تبا للتكنولوجيا. حلب ما بدها عواطف إلكترونية، حلب بدها قلب واحد وروح وحدة وإيد وحدة. الله أكبر. أنا قد سأكسر قفتها وكعبة. خلص أبوك على Hallo Mom Loves. Du kam går rundt til sette tegne fanning gomme. Kinche? Haikni moder. Hima gnaim går o echen. مشتله شرير جوادير
تعالوا كملوا عايزين هسه. يلا باي باي.